تحية لكم مشاهدينا واهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج معكم من حوران الخير. تفاصيل جديدة وقصص جديدة سنكون وإياكم فيها ضمن أحياء مدينة درعا. طبعا كل الحب وكل الشكر لجميع الداعمين والمساهمين في إتمام هذه الحلقات من هذا الموسم. بطبيعة الحال جوائز هذه الحلقة النقدية مقدمة عن روح المرحوم محمد هايل العودة وعن روح المرحومة فتحية عبد الله صياصنة رحمهم الله. أما بالنسبة للقسائم الشرائية فهي موزعة على عدة أقسام. القسم الأول مقدم من مجموعة غزلان التجارية، القسم الآخر مقدم من شركة الوسام للمنظفات، والقسم الأخير فهو كان مقدما من مؤسسة صيدا أو من سجاد صيدا كمساهمة من هذه المؤسسة من أجل تقديم بعض السجادات خلال هذه الحلقات. تفاصيل شيقة بانتظاركم، نحن معكم، كونوا معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. يعطيك العافية. هلا، الله يعافيك يا رب. نتعرف فيك؟ زلفى بجبوج. كيف امورك؟ كيف صحتك؟ الحمد لله تمام، الله يسلمك. فنحن برنامج مسابقات، برنامج معكم، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك مانع. اهلا وسهلا، الحمد لله عادي. اول شيء هو مش سؤال بس هيك استفسار، شو يعني اسم زلفى؟ القربة والمنزلة. اسم جميل. زلفى، يعني اليوم في عندنا تشكيلة جوائز همة اهل الخير، يعني نشوف شو اللي بيطلع من نصيبك ان شاء الله الله يا رب. يجزاك خير. زلفى، وين ساكنين انتم؟ بالبلد. الله يعطيك العافية. الله زلفى، يعافيك يا رب. اول سؤال هو شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. برافو عليك، ربحتي معنا أول جائزة وهي عبارة عن قسيمة غذائية بقيمة 200 ألف مقدم مجموعة غزلان التجارية. زلفى، كيف وضع البيت عندكم؟ كيف أمور البيت؟ والله صراحة بيتنا مو زيادة، يعني بتعرف شلون الأوضاع اللي صارت، وحاليا صراحة يعني كمد كهايم، ويعني عندنا إيواء، حاط أني فرشات الإيواء وبطانيات وهيك مشي حال. ما في موكيت، ما في سجاد؟ لا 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 لا، ما بتعرف كم مرة طلعنا وتهجرنا ورجعنا رجعنا ونسرع. الله اللي بيرزق. الحمد لله. الله اللي بيرزق. الله يسلمك. زلفى، حسألك سؤال، إن شاء الله قيمته يعني تلبي لكم حاجة. الله يسلمك. ماشي. تسلم. السؤال بيقول لك، شو بدنا نسألك، شو بدنا نسألك، شو هي عدد سور القرآن الكريم؟ 114. والله انك تستاهلي. زلفى، ربحتي معنا قسيمة عبارة عن كوبون شراء سجادة مقدمة من سجاد صيدا. سلم ايديك. فيك تصرفيها من فرع المول مباشرة. الله يجزيك الخير يا رب. إن شاء الله كل عام وانت بخير. شكرا كثير، الله يجزاك الخير، الله يبارك فيك يا استاذ فراس، شكرا كلك ذوق. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خيي؟ الله يسلمك يا رب. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. تعرف فيكي؟ هند احمد خصواني. ام شو؟ ام شادي. عشت اسامي ام شادي، شلونك، شلون امورك؟ الحمد لله، الله يسر. اخت ام شادي، من وين انتم الاصل؟ من الشيخ مسكين. يا اهلا وسهلا، احسن ناس. الله يسعدك يا رب، الله ييسر امرك. كان عندك شغل هون بالمدينة يعني؟ الله البيت. الله ييسر امرك. ام شادي، ماشي. ام شادي، كيف الوضع العائلي؟ احكي لي كيف امورك؟ على الله. 5 اولاد مطلقة. كيف صحتك؟ الولد مشلول. عنده اعاقة؟ اعاقة شلل دماغي. الله اللي مشافي. اي والله، الله والله اي والله. وهذول ذوي الهمم والذوي الاحتياج، هذول الناس فعلا احنا هذول ذخر. الله يجزاك، الله ييسر. الله يقويك. خالتي ام شو بس تذكريني؟ ام شادي. احنا برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك مشكلة. تفضل. السؤال الاول بيقول لك شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة الكهف. اطول سورة بالقرآن الكريم شو هي؟ البقرة. البقرة. في الكهف وفي البقرة. بقيمة 200. الله ييسر امرك. وكل عام وانت بالف خير. وانت بخير يا رب. في سؤال ثاني هو للولد، الله يشفيه يا رب. الله رب العالمين. السؤال بيقول لك، شو اكثر شيء مشهورة فيه شيخ مسكين؟ بيزرعوها كثير. البامي. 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 الله يجبر بخير وانت بخير يا رب، علينا وعليك يا رب، تنعاد عليها بصحة وسلامة. السلام عليكم. هلا، الله يسلمك. تعرف؟ عبير رشيد من درعا. اهلا وسهلا. ام شو؟ ام تقى. تقى، طمنيني عنك، كيف امورك، كيف الوضع؟ والله يعني عم بربي بنت صغيرة وعندي أمي مرة عاجزة. الله يشفيها يا رب. الله يسعدك. الزوج متوفي يعني ولا؟ الزوج مفقود من أول الأحداث، إيه متوفي. بعين الله. الله يسلمك. الوالدة كيف؟ الوالدة عاجزة وعندي بالبيت. لك الله البعين. الله يسلمك. أم شو قلتي لي؟ أم تقى. أم تقى، عايشة أسامي أم تقى. أم تقى روقينا ونحن بدنا يكون الكل إن شاء الله مبسوط معنا بالبرنامج. إن شاء الله. أم تقى، شلونك بالأسئلة؟ لا بدك تهون علي. طيب أم تقى، السؤال الأول، السؤال بيقول لك إيه. أعطيني أسماء 3 أحياء بمدينة درعا. حي السبيل وحي المطار وحي الكاشف. شكرا لك. تقى قديش عمرها تقى؟ صف رابع. صف رابع. سؤال تقى بس انت بتجاوبي يعني. طيب ماشي ماشي. السؤال بقول لك شو اكثر واحدة، شو اكثر شيء المرأة بتستخدمه برمضان؟ بالجري ما الجري. بالجليل لو دليل. يعني منظفات. منظفات. طيب ربحتي معنا قسيمة بقيمة 100,000 مقدمة من شركة الوسام للمنظفات، فيك تصرفيها من إدارة المعمل شمال الغرب. شكرا والله يجزيك الخير لك وللي كل ساهم بهذا الإشي. وأني إعاقة وبضب خبز يابس شايف وعلب بلاستيك ذبي على هيك عايش. أنا ساكن عند بنات بنتي هون وهون مفردة، طلعت من المشفى والله. سلامتك سلامتك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك يا طيب؟ الحمد لله، شلونك يا غالي؟ الله يخليك، نتعرف فيك؟ أحمد عمر ذيبان. أبو شو الله يخليك؟ أبو محمد. عايش لسامي أبو محمد. سلامات. أبو محمد، شو العمل الحالي؟ أنا موظف بلدية وبداوم بالمجمع جوا. الله يعطيك ألف عافية. الله يعافيك، الله يسلمك. كيف أمورك؟ ماشي الحمد لله. شو عندك أولاد بركة؟ أنا عندي بنتين وولد. الله يخليك إياهم. وين ساكن حاليا؟ ساكن بإيواء، بعدي بطريق شو اسمه البانوراما عند القدموس. يعين الله. الله. كيف رمضان معك؟ لا الحمد لله. الحمد لله. ماشي الحمد لله، والله دائما على الصحة قبل الفل. الحمد لله، رغم هالضغط واليوم الجو كمان نار شوي. الحمد لله كل شيء. تشتغلوا والله. اي والله الحمد لله، الله يسلمك. جهودكم مشكورة. الله يسلمك عمي. ابو شو قلت لي؟ ابو محمد. ابو محمد، عندنا برنامج مسابقات، حابين تشارك معنا سؤال وجواب. اهلا وسهلا. السؤال بيقول لك اعطيني اسماء ثلاث اكلات حورانية مشهورة. مليحي، في الكباب، كباب كباب يعني كباب يعني كباب اظن. في هاي دعجة، شو اسمه؟ دعجة عجيل كمان، ايوه عجيل. ربحت معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000 بقدم مجموعة تسلم. اهلا وسهلا، الله يسلمك ويحميك ان شاء الله، وانت بخير، الله يسلمك ويحميك ان شاء الله، كثر خيرك. السلام عليكم. تحياتي عمي. شلونك يا طيب؟ الله يسعدك عمي. نتعرف فيك؟ ابو عمار. ابو عمار، عاش لسامي. الله يسعدك. كيف صحتك؟ ان شاء الله بخير؟ الحمد لله، ما زال انتم بخير نحن بخير. الله يخليك. وما زال هالبلاد بخير نحن بخير. الله يخليك، انتم بخير يا بابا. الله يسعدك. عمار، شو العمل الحالي؟ بالمحافظة عقد. بعين الله. شو عدد الاولاد؟ شو في اولاد؟ عندي 6، الله يخليهم، 3 بنات وثلاث اولاد. الله يحفظهم. كيفهم؟ الله كيف وضعهم؟ والله الصحة الحمد لله، بس المعيشين على الكل الحمد. بعين الله. الحمد لله، الله يسلمك. ابو عمار، سؤال وجواب. تكرم عيونك. السؤال بيقول لك اعطيني اسماء ثلاث سور من القران الكريم. الصور: سورة البقرة، اي، سورة الميزان، اي، سورة الكهف. ساعدنا من مساعدة قسيمة غذائية بقيمة 200,000. الله مجموعة غزلان التجارية. الله يسعدكم ويحميكم يا رب ويحمي وانت بخير، الله يخليك. السلام عليكم. والله العظيم اهلا. شلونك خيي؟ الحمد لله. تعرف فيكي؟ صيام حسين السلطي. ام شو الله يخليكي؟ ام طارق. طارق، ام طارق من وين؟ من المخيم. يا اهلا وسهلا. شلون امورك؟ شلون صحتك؟ والله اموري زفت، عندي 2 مرضانين، واحد حمة البحر المتوسط وواحد صدمة، وأني إعاقة وبضب خبز يابس شايف وعلب بلاستيك ببيع، على هيك عايش. بعين الله. بعين الله. الله اللي بعين، الحمد لله. الله بعين، الحمد لله، والله بعثني لكم. الحمد لله. الحمد الله، الله اللي بعثنا. والله الله بعثني لكم. الله يخليك. ام محمد، مو؟ ام طارق. ام طارق، ام طارق. عندي طارق ومحمد. الله يحفظ لك اياهم يا رب. الزوج متوفي؟ الزوج؟ اي، ارملة. الله يرحمه، الله يرحمه. ام طارق، نحن نعم. برنامج مسابقات، سؤال وجواب، ماشي؟ نعم. وان شاء الله تربح معنا ان شاء الله. انا والله ما بعرف. طيب ام طارق، السؤال بيقول لك شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. متأكدة؟ ايه، سورة البقرة. متأكدة ولا مش متأكدة؟ اي لا متأكد. ربحتي معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000 مقدمة مجموعة غزلان التجارية. مشكورين. ان شاء الله كل عام وانتم مشكورين، مشكورين. في لك جائزة ثانية. مشكورين يا اخوي. كمان تكرم ان شاء الله يا رب، ان شاء الله نقدر نفيدك. السؤال بيقول لك، اذا عرفتي السؤال طبعا، السؤال بيقول لك اعطيني اسماء ثلاث احياء بمدينة درعا. ثلاث احياء بمدينة درعا. الكاشف، شمال خط السحاري. يعني تنهرني في نظر، هاي منين بدنا نجيبها هاي؟ مباشرة من مركز الإقبال مجمع. بتروحي لعنده مباشرة بتشتركيها بقيمة 200,000. مشكور مشكور، وانتم بخير يا خاله، وانتم بخير يا خاله. مرحبا. اهلين يا عيوني. شلونك يا حجه؟ الله يرضى عليك. شلون امورك؟ الله يطول عمرك. ام شو الله يخليكي؟ ام حكيم حبيبي. ام؟ حكيم. ام حكيم، عايشه سامي يا ام حكيم. الله يرضى عليك، يعيش عمرك يا رب. الله يخليكي. ام حكيم، من وين انت؟ انا من هون، من مخيم. يا اهلا وسهلا. هاي طلعت من المشفى والله. سلامتك سلامتك يا حجه، سلامتك، مع قلبك شر. اخذت عملية قلب مفتوح. مع قلبك شر، عافية يعني. الله يرضى عليك حبيبي. وين الاولاد؟ الاولاد موجودين؟ الاولاد كل واحد تحت غيمة. انت مين ساكنة حاليا؟ انا ساكن عند بنات بنتي هون وهون، مفردة. بعين الله، اهم شيء الصحة بخير ان شاء الله. والله انا بلافق بعد عمري. بعين الله. يا خالتي، ام شي قلتي لي؟ ام حكيم. ام حكيم، ام حكيم، احنا برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا. حصرتي، ماني بنازع. لا ما شاء الله. صدق والله فيك البركة. الله يطول عمرك. والله فيك البركة يا خالتي، انتم البركة، انتم الكبار، انتم بركتنا. الله يرضى عليك حبيبي. بدي اسالك، بدك تجاوبي، انت اللي بتجاوبي. نعم بحفظهن، راحن راحن، كنت كل الليل كنت اركع على ربي، دخلوا الله اني يا رب ما عاد اجمع. لا لا فيك البركة خالتي. السؤال بيقول لك، شو هي اطول سورة بالقران الكريم؟ البقرة. برافو عليك، خلاص سمعتي معنا. معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000. الله يرضى عليك، وين اروح؟ وين؟ بالمجمع هون. تروحي بس فرجيها تشتري الاغراض اللي بدك اياها ب 200,000. من عنده؟ مباشرة. هسه؟ هسه فورا. الله ينطيك. الله يقويك يا رب. جات ابوسك. الله يخليك يا رب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيفك صديقي؟ الله يبارك فيك. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. نتعرف فيك؟ ابو سطيف. ابو سطيف، عايش لسامي يا ابو سطيف، شلونك شلون امورك؟ الحمد لله رب العالمين. سطيف شو اليوم؟ وين طالع؟ والله طلعنا جبنا هالبنزينات ونجيب شوية اغراض ونروح. قديش البنزين الحر اليوم؟ اليوم 12000 حبيبي على التورة. بعين الله. ابو سطيف، هلا الوضع عندك اصابه سابقه ولا؟ ايوه من 2013. الحمد لله، اجر وعافيه. الله يسلمك يا عافية. شو العمل الحالي كيف؟ والله قاعد لا شغله ولا عمله. بعين الله. نعم. بعين الله. وين ساكن حاليا؟ حي الكاشف. بعين الله. ابو سطيف، احنا برنامج مسابقات سؤال وجواب، حابين تشارك معنا اذا ما عندك مانع. على راسي. طيب ابو سطيف، السؤال بيقول لك اعطيني اسماء ثلاث اكلات حورانيه مشهورة. طبيخ مليحي، الكباب، اللهم صل على سيدنا، اذان الشاي. لا معنا قاسمة غذائية بقيمة 200,000 مقدمة مجموعة غزلان. على راسي. وانت بالف خير، الله يبارك فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك يا طيب؟ الله يسعدك يا رب، يا هلا. يعطيك العافية. فراس، الله يعافيك يا رب، الله يجبر بخاطرك يا رب. تعرف فيك؟ ياسر مسالم ابو عمار. ابو عمار، عاش سامي ابو عمار. شلونك؟ يسلمك يا رب. الحمد لله، فضل من الله، الحمد لله رب العالمين. دائما وابدا. اي والله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. رمضان معك؟ والله الحمد لله رمضان كريم، الحمد لله والله كريم، الحمد لله رب العالمين. الله يسلمك يا رب. شو الوضع الحالي؟ شو صار؟ معي بتر بالرجل اليسرى من فوق الركبة يعني، الحمد لله تفاقيد الله رحمه، الحمد لله رب العالمين. شو الاولاد عندك؟ عندي والله 6 بنات وولد. الله يخلي لك اولادك يا رب. الله يسلمك يا رب. يحفظك. الله يسلمك. شو الاعتماد الحالي؟ على شو الاعتماد الحالي؟ والله الاعتماد الحالي على الله وعلى هالصبي اللي بيشتغل عامل يوم، وبتعرف معيشة صعبة وما في شيء. يعين الله. الحمد لله على كل حال. ابو عمار. ابو عمار. ابو عمار، نحن برنامج مسابقات، حابين تشارك معنا اذا ما عندك. على راسي والله، نتشرف والله. الله يسعدك يا خاطرك. السؤال الاول، السؤال بيقول لك ابو عمار، انت الاصل من وين؟ أنا من درعا البلد. طيب اعطيني اسماء ثلاث احياء بدرعا البلد. المنشية والكرك والعباسية والبحار، أعدد لك بعد. خلاص، معنا قسيمة غذائية مقدمة مجموعة غزلان التجارية بقيمة 200,000 ليرة سوري. الله يجزيك الخير يا رب انت وياهم. السؤال الثاني هذا لابنك، الله يخلي لك اياه. الله يخلي لك يا رب، يخلي لك اولادك يا رب. السؤال بيقول لك اعطينا شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. برافو عليك، ربحت معنا قسيمة غذائية، عفوا قسيمة شرائية بقيمة 100,000 مقدمة من شركة الوسام للمنظفات شمال البانوراما، فيك تصرفها من عندهم مباشرة بقيمة 100,000 منظفات. الله يجزيك الخير يا ان شاء الله، كل عام وانت بخير، وانت بخير، ورمضان كريم ان شاء الله. الله يجزيك الخير يا رب. عليكم. ورحمة الله وبركاته. شلونك عم؟ الله يكرمك، الله يبارك. نتعرف فيك؟ ابو طارق من سالمة. ابو طارق، عاش لسامي. شلونك ابو طارق؟ والله بخير الحمد لله. شلون رمضان معك؟ رمضان كريم. الله يقويك، طول عمرك يا رب. ابو طارق، شو عندك اولاد البركة؟ عندي 6 اولاد، 7، قول 6. الله يخليك اياهم ويحفظهم ويضلك تعيش فوق راسهم يا رب. الله يكرمك. كيف امورهم الصحية؟ الحمد لله. يعني في عندك احد الشباب؟ في عندي واحد، 2 عندي مصابين، عندي واحد متوفي بالاحداث. بالاحداث مصابين كيف اصاباتهم عليك؟ واحد بديه وواحد ببطنه، يعني عادي. اللي بايديه متزوج ولا؟ متزوج. يعني الاعتماد على الله وعليك. والله يعني بشتغل شوي وبقعد شوي، يعني هيك وضع عندنا. الله يقويك. ابو طارق. ابو طارق، ابو طارق، احنا برنامج مسابقات، حابين تشارك معنا اذا ما عندك مانع. تفضل. السؤال بيقول لك اعطيني اسماء 3 سور من القران الكريم. في البقرة، في آل عمران، في النساء. بعت معنا قسيمه غذائية بقيمة 200,000 مقدم مجموعة غزلان التجاري. الله يكرمك. السؤال الثاني لابنك المصاب، الله يحفظه ويشافيه يا رب. السؤال بقول لك 5 و5 قديش؟ 5 و5 15. برافو عليك. الله يجزيك خير. بعت معنا مبلغ مالي 50,000، وان شاء الله كل عام وانتم انتم بخير ان شاء الله. ورمضان كريم. علينا وعليكم. الله يقويهم ويعافيهم يا رب، وظل تاج فوق راسهم ان شاء الله. الجميع ان شاء الله. الله يقويك يا رب. تحياتي. الله يجزيك خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خيي؟ تمام الحمد لله. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. نتعرف فيك؟ أم المجد. أم المجد من وين؟ من دلع البلد. أهلا وسهلا. والله وين هيك؟ والله كنا عند دكتور العميان الأذان، أذان الولد خربان مسكر عليه أكياس مي، بده عملية. مجد، احنا برنامج مسابقات بتعرفي وبتتابعي. طبعا. فسؤال وجواب. تفضل. السؤال الأول بيقول لك أعطيني 3 أكلات حورانية مشهورة. طبيخ مليحي، كباب، فطاير. فطاير حوراني، برافو عليك. بعتي معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000 مقدم مجموعة غزلان التجاري. الله يجبر بخاطرك يا رب. السؤال الثاني يعني عسى أن يكون هو حق دواء إن شاء الله، أجره عافية إن شاء الله. الله يسلمك يا رب. السؤال بيقول لك شو هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ البقرة. برافو. يعطيك العافية يا رب، الله يجبر بخاطرك وانت بخير، ينعاد عليكم يا رب. الله يسلمك يا رب، الله يسلمك يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام، يا هلا اختي. الله يسلمك يا رب. فيكي؟ ايات. ايات، شو الوضع العائلي حاليا؟ وين ساكنين؟ احنا ساكنين بدرعا البلد. اي منطقة؟ حي الأربعين. كيف اموركم؟ الحمد لله رب العالمين. ساكنين مع الوالد؟ لا، الوالد استشهد بال2013 واخوتي 2. الله يرحمهم ويخلي لك الموجودين. الله يسلمك يا رب. الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. احنا برنامج مسابقات، سؤال وجواب. اهلا وسهلا. حابين تشاركي معنا اذا ما عندك؟ لا عادي ولا يهمك. الله يخليك. السؤال بيقول لك شو هي عدد سور القرآن الكريم؟ بالأجزاء 30، بس عدد الأجزاء 30، بس عدد السور كم سورة؟ أعطيك خيارات؟ ايه. 90، 125، 114. لا، 114. بعتي معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000 مقدم مجموعة غزلان. يسلمك يا رب، الله يجزيك. كل عام وانت انت بألف خير يا رب، يعطيك العافية أستاذ. مرحبا أختي. أهلين أهلين. تعرف فيك؟ أم سلمان. سلمان من وين؟ من درعا البلد. أهلا وسهلا. والله اليوم محظوظين بأهلك بدرعا البلد. أيوة والله. شو الوضع العائلي؟ شو والله جوزي عامل، معي 5 بنات وولد، بناتي بكالوريا وطالبة جامعة بحمص بتدرس. الوضع الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. الله اللي بيعين. اي والله. اختي ام شو قلتي لي؟ ام سلمان. ام سلمان، ام سلمان، احنا برنامج مسابقات، عم تتابعي على الفيسبوك؟ الله يقويك يا الله رب. يسلمك يا رب. سؤال وجواب، السؤال بيقول لك اعطيني اسماء شلالات مشهورة بمحافظة درعا. بلش هات. برافو عليك. بعتي معنا قسيمة الله يسلمك. بقيمة 200,000 مقدمة مجموعة وزنان التجارية. الأمورة أي صف؟ روضة. 5 و5 قديش؟ 10. 5. 20. ماشي، يعطيك العافية وانت بخير، الله يسعدك. أهلا. يعطيكم العافية. كثر خيره اللي يبعث ويجزيه ألف خير. شكرا لكم، الله يجزيكم خير، انتم شركة صيدا وجميع المساهمين وجميع اهل الخير. السلام عليكم. اهلين وعليكم السلام. شلونك خيي؟ اهلين، الله يسلمك. تعرف فيكي؟ ميادة عيسى. شو الله يخليكي؟ ام رغد. ام رغد، عايش الاسامي. ام رغد، وين ساكنة حاليا؟ بالمخيم. كيف الوضع الحالي؟ كيف امورك؟ والله عايشة أنا وأمي وأختي بالبيت، وعندي أمي مرة باركة رجلها مبتورة، وأبوي متوفي. زوجك أنت؟ أنا مطلقة. يعين الله. كيف رمضان معكم السنة؟ الحمد لله ماشي الحال. رمضان الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله. ام شو قلتي لي، ام رغد؟ ام رغد. ام رغد، ام رغد، نحن برامج مسابقات، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك لا عادي. سؤال وجواب. يعني السؤال بيقول لك، اعطيك سؤال من اسئلة الدورات، هذا مكرر. السؤال بيقول لك شو هي عدد سور القران الكريم؟ 114. برافو عليك. تهدي معنا قسيمه غذائية مقدم مجموعة وزدان تجارية بقيمة 200,000 ليرة سورية. بنتك؟ بنتي شي 27. هذا السؤال لبنتك، يعني جائزته لبنتك، الله يخلي لك اياها ويحفظها يا رب. السؤال بيقول لك 55 قديش؟ 15. سلم ايديك. وانت بخير يا رب. علينا وعليك يا رب. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك عم؟ الله يطول عمرك. يعطيك العافية. الله يعافيك، الله عليك. نتعرف فيك؟ هاي الظاهر ابراهيم. ابراهيم عايش الاسامي، شلونك، شلون امورك ابراهيم؟ والله الحمد لله، الله يطول عمرك. حاليا وين ساكنين انتم، هون بالكاشف؟ والله بالكاشف الشرقي. احنا من الجولان، من الارض المحتلة، عندنا بيت في المخيم ومدمر على الاخير، واقع على الارض، وهي دار ايواء ولا مكركب على الله، شبابيك ما فيه، باب ما فيه. وعندي بنت عندها ايتام اثنين، وعندي بنت مطلقه عندها 4 اولاد، واني وحشتي، وعندي ابن ابني شلون هون ساكنين، وابني متجوز مع اولاد اثنين، مريض نفسي. اعاقه نفسية؟ اعاقه نفسية، نعم. الله اجره وعافيه. الله يعافيك، طول عمرك. ابراهيم، نحن برنامج مسابقات، برنامج معكم. نعم. سؤال وجواب. اهلا وسهلا. السؤال بيقول لك، السؤال الاول، هي الجائزة الاولى. نعم. ابراهيم، السؤال بيقول لك شو هو عدد سور القرآن الكريم؟ 114. برافو عليك. قسيمة غذائية بقيمة 200,000 مقدم مجموعة غزلان تجارية صارت عندك. هاي السؤال الأول، ما خلصناش. السؤال الثاني بإذن الله وبهمة أهل الخير. السؤال الثاني بيقول لك أعطيني أسماء 3 سور من القرآن الكريم. البقرة، النحل، الكهف. برافو. هاي الجائزة الثانية. لسه ما خلصناش، رمضان كريم. رمضان كريم، علينا عليكم. الله يرضى عليك. الله يحميك يا رب. خيو، السؤال الثالث هو شوي صعب. هو شوي صعب، فبده شوية تركيز. تفضل. السؤال بيقول لك إشي مصنوع من الحديد، إشي مصنوع من الحديد وكل الناس راضية بحكمه. الميزان. برافو عليك، برافو عليك عمي أبو إبراهيم. عمي إبراهيم، أنت ربحت معنا أيضا الجائزة الثالثة، هي عبارة عن سجادة مقاس 12 متر مقدمة من سجاد صيدا فرع المول، فيك تستلمها مباشرة. شكرا لكم. هي يعني كمساعدة للمد اللي عندكم أنتم، شفت الوضع، نحن يعني فعلا بحاجة مد، فهي مساهمة من شركة، من سجاد صيدا. شكرا لكم، الله يجزيكم خير، أنتم شركة صيدا وجميع المساهمين وجميع أهل الخير. بارك الله فيكم، إن شاء الله تضل دائما بألف خير ورمضان كريم. رمضان كريم. نشوف دائما بدون ضحكتك. الله يرضى عليك، طول عمرك، الله يخليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك خيي؟ الحمد لله وسلمك يا رب. عرف فيكي؟ أم محمد. اسامي يا محمد. أم محمد من درعا المخيم أصلي. سهلة. بس تعرف أنا ظليت متهجر من مكان لمكان. بعين الله. حاليا أنا باليادودة ورجعت على الكاشف. كيف وضعكم حاليا أنتم ميزة؟ والله عدم يعني، الحمد لله. الأولاد كيف؟ ماشي حالهم. في واحد أنت من الأولاد؟ أي عنده مشكلة صحية، ابني من الشظايا إصبعه معاق وعنده كلية واحدة، وعندي الولد الوسطاني كمان محروق بطنه والشظايا بتناثر جسمه، والصغير 5 سنين. وين حاليا أنتم بحكم إنه أنتم منفصلين أنت؟ أي انفصلت أنا صار لي 5 شهور من بعينه. أم شو قلتي لي؟ أم محمد. أم محمد، أم محمد سؤال وجواب، ماشي؟ أنا برنامج مسابقات. السؤال بيقول لك أعطيني أسماء 3 أكلات حورانية مشهورة. المليحي والكباب وذان الشايب. برافو عليك. هي ربحتي معنا الجائزة الأولى، هي قسيمة غذائية مقدمة مجموعة غزلان التجارية. كثر خيرك، خير أنت واللي كل أهل الخير، كل اللي يساووا خير، قديش يفرحوا قلوب ناس وقديش يساعدوا ناس. الله يكثر خير كمان انت. الجائزة الثانية. السؤال بيقول لك اعطيني اسماء 5 و5 قديش؟ 5 و5 10. 5 و5 15. صح. بيقدم معنا قسيمة شرائية بقيمة 100,000 مقدمة من شركة الوسام للمنظفات. بتعرف واحد بيستهلك منظفات كثير يعني برمضان وبيغسل. هاي مباشرة فيك توجه للمقر شمال البانوراما، مقرهم فيك توجه تصرفيها مباشرة. اهلين عليكم. شلونك خيي؟ الحمد لله. الله يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. شو الله يخليك؟ ام ابراهيم. عاش اسامي يا ام ابراهيم. الله يسلمك. ام ابراهيم رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله يا رب. البرنامج معكم، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك مشكلة. ان شاء الله. الله يخليك يا رب. ما شاء الله صغيرة إلك؟ الله يحفظها. شو طبيعتك؟ السبب يعني صابها ضمور بالدودة المخيخية، أثر على توازنها ونطقها. قديش عمرك؟ 18. العمر كله. كوثر؟ العمر كله يا كوثر. تسلم. إن شاء الله. جهزيني حالك، بدي أسألك بعد شوي. ها؟ إن شاء الله. جاوبي. الله يخليك يا خالتي. السؤال الأول إلك، ماشي؟ السؤال بيقول لك أعطيني أسماء ثلاث سور بالقرآن. القصص، محمد، النحل. قسيمة بقيمة 200,000 مقدمة مجموعة غزلان التجارية. إيه يسلموا علينا، شكرا. الله يجزيكم الخير يا رب. هلا السؤال كوثر. كوثر شلونك؟ الحمد لله. مليحة أنت؟ الحمد لله. ما شاء الله عندك صايمة؟ ما شاء الله قمر. كوثر 5 و5 قديش؟ ان شاء الله. برافو عليك، ربحتي معنا. ربحتي معنا رقم مالي 50,000، ان شاء الله ألف مبروك. الله يبارك فيك. وكل عام وانت بألف خير. وانت بخير. الله يسلمك يا رب. الله يسلمك يا رب. الله يسلمك. الله يسلمك يا رب، يجبر خاطرك، ييسر اموركم يا رب. الله يعافيك. شكرا. بس راحت الام والاب راحت الدنيا كلها. بهالزمن كل واحد اللهم نفسي، انا ما استغنيت عنك. قل لي ابوي الله يرحمه حطهم ملجأ ايتام، قلت له حدا بكب لحمه، حدا بكب لحمه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك خيي؟ الله يسلمك، الحمد. يعطيك العافية، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. علينا وعليكم إن شاء الله وانتم بخير. شو الله يخليكي؟ أم عبيدة النزال. ما شاء الله، الله يخليك يا رب. أم عبيدة، نحن برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا إذا معنا؟ لا ما في مانع، أهلا وسهلا. الله يخليك يا أم عبيدة. حاليا كيف الوضع؟ انتم مين ساكنين؟ كيف وضع العيلة والأولاد؟ الحمد لله، ساكنة أنا وأولادي وأختي الحمد لله عايشين على الله. وضعنا، وجوزي متوفي. زمان متوفي؟ صار له سنتين تقريبا. قد ايه عدد الأولاد؟ كيف أمور؟ عندي الكبير 17 سنة معاق، وفي اللي أصغر منه صف سادس، في صغار، وفي عندي البنت في صف ثاني، صف ثالث، وأصغر واحد صف، الأصغر واحد 4 سنين، 5 سنين. المعاق شو يعني؟ شلل دماغي وما بيشوف. أبو عبيدة، السؤال الأول والجائزة الأولى. السؤال بيقول لك أعطيني شو هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ سورة البقرة. قسيمة غذائية بقيمة 100,000 صارت عندك مقدمة مجموعة غزلان تجارية. السؤال الثاني، السؤال الثاني بقول لك أعطيني أسماء ثلاث سور من القرآن الكريم. ثلاث سور: بقرة، المزمل، وفي اللهم صل على سيدنا محمد، بطلنا نعرف البقرة وسورة ياسين وسورة يونس، اللهم صل على سيدنا محمد. أول 50,000. السؤال الثاني الثالث بقول لك أعطينا أسماء أكلات حورانية مشهورة. الكبة وطبيخ مليحي، واللهم صل على سيدنا محمد، في البرغل، شو اسمه، طبيخ مليح اثنين تماما. وفي الأكلة البرغل بالحمص، شو اسمه، المفتول. برافو عليك، وهي الجائزة الثالثة. الله يسلمك. وإن شاء الله ألف مبروك. الله يبارك بعمرك يا رب، وأنت بخير، وإن شاء الله ينعاد عليكم وعلى صحتكم والعافية يا رب. الله يسلمك يا رب، علينا وعليكم إن شاء الله، ويبارك بعمرك يا رب. الله يسلمك يا رب. أنت بخير؟ أنت بخير، علينا وعليك، الله يسعدك. تعرف فيكي؟ نور، أم محمد. أم محمد، عايشة. الله يسلمك. شلونكم مع رمضان؟ تمام الحمد لله، الله يسلمك يا رب. إلك ما شاء الله. إلي. شو اسمه؟ محمد. لسامي. الله محمد يسلمك. عنده مشكلة؟ عنده استسقاء بدماغ. كيف اموره هلا ان شاء الله احسن؟ لا الحمد لله على الله. عسول، كيف وضعك من البيت؟ تمام الحمد لله. عندي ولد صغير وبنتين. الله يسلمك يا رب. ام محمد، عندنا برنامج مسابقات، حابين تشاركي معنا اذا ما عندك سهلة. مشكلة. لا وسهلا. السؤال الاول، السؤال بيقول لك اعطيني شو هي اطول سورة بالقرآن الكريم؟ البقرة. يعطيك العافية، الله يسلمك. قسيمة غذائية بقيمة 100,000، بقيمة 200,000 مقدمة مجموعة غزلان التجارية صارت عندك. السؤال الثاني هو للأمور محمد، ماشي؟ السؤال بيقول لك 5 و5 قديش؟ 15. برافو عليك. يعطيك العافية، تسلم ايديك، يعطيك العافية، تسلم وانت بألف خير، الله يجزيك الخير، الله يسلمك يا رب، يعطيك العافية. السلام عليكم. السلام خيو. شلونك يا طيب؟ أهلين خيي. شو أخبارك؟ الحمد لله. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. وانتم بخير خيي. يعطيك العافية. الله يعافيك. نتعرف فيك؟ محمد عثمان عثمان من ريف حلب، من عزاز، مهجر. أهلا وسهلا. أحسن ناس. مات لأبوي، مات أمي، كلهم تركوه، لحتى أخوي المتجوز تركه. أخوي ما استغنى عني. أخوي العسكري، معتولي 4 أخو وأب وأم. هاي ما بتحكي، أنا عم بحفظها وأنا عم بطعميها. أنا الزلمة الصايم، وعندي أخت واحدة تانية كمان. لا أختي. بس أنت وأختك؟ وهي المعاقة، أنا اللي بلشان فيها. أنت مالك متجوز؟ لا ماني متجوز، أنا صار عمري 41 سنة مع إني ما تجوزت. يعني نادر حياتك لأخواتك؟ لا هي بس. الله يحفظك ويعوضك ويجعلها ذخر لك. الواحد بس هو يقول أخ. بس أخوي استبدل عن مرته. أخوي هيك الزمن استبدل بدلا عن أخوه عن مرته، هيك الزمن صار فيني. لا تفكر. السؤال الأول بيقول لك أعطيني هلا شو أكثر شغلة مشهورة فيها حلب؟ الكبة النية، الكبة المقلية، شو بدها تكون؟ معنا قسيمة غذائية بقيمة 200,000 مقدمة من مجموعة غزلان التجارية، هي الجائزة الأولى. الجائزة الثانية، شو بدنا نسألك؟ شو بدنا نسألك هلا؟ أيوه، أعطيني أسماء ثلاث صور من القرآن الكريم. ثلاث صور من القرآن الكريم. صورة أهلي عمران. صح. صورة المتزمل، وصورة صورة البقرة. هاي الجائزة الأولى. لسه ما خلصنا، لسه خير لقدام. تفضل. الله يزيد فضلك يا أبو خير. أيوه. 5 و5 قديش؟ زاد ولا ضرب؟ أنا فاهمني. زائد. زائد 10. لا، 5 زائد 5. شو 5 زائد 5؟ يعني 5 و5 20. وهي الجائزة الثانية. الجائزة الثالثة للأخت، الله يحفظ لك إياها يا رب. الله يسلمك، الله يسلمك. يعني هو قيمته إلها. السؤال بيقول لك أعطيني ثلاث أحياء بمدينة درعا. ثلاث أحياء بمدينة درعا؟ شو بدي أعدل لك؟ بعرف الكل. ثلاثة بدي بس. يعني مثل شو؟ فهمني. هلا في هون حي، عندك هون المطار، في عندك شمال. عندك الصحاري، عندك القصور، عندك السبيل. ايوه، السؤال بيقول لك. نعم. السؤال بيقول لك اشي مصنوع من الحديد، مصنوع من الحديد وكل الناس راضية بحكمه. اشي مصنوع من الحديد وكل الناس راضية بحكمه، يعني شو ما كان حكمه نحن راضيين، انت راضي وانا راضي وكل الناس راضية. شو هو؟ العدل، الميزان. برافو عليك، خلص. رمضان كريم، كل عام وانت بألف خير. انت بخير. الله يحميك وديما إلك ويعوضك يا رب دنيا واخره. يخليك لامك وابوك، ويخليك لامك وابوكي، وانت خليك لامك وابوكي. الله يحفظكم. مشاهدينا لهم نكون وصلنا لنهاية حلقتنا لهاليوم من برنامج معكم، على أمل أن نكون قد وفقنا فيما قدمناه خلال هذه الحلقة، وكل الشكر لطيب المتابعة وكل الترحيب طبعا بكل المقترحات لديكم سواء كانت أسئلة أو ما شابه ضمن التعليقات. بطبيعة الحال جوائز هذه الحلقة النقدية كانت مقدمة عن روح المرحوم محمد هايل العودة وعن روح المرحومة فتحية عبد الله صياصنة. أما بالنسبة للقسائم الشرعية فهي كانت مقدمة من مجموعة غزلان التجارية، وأيضا من شركة الوسام للمنظفات، وأيضا من سجاد صيدا في محافظة درعا. هذه تحيات فراس الأحمد وفريق العمل. السلام عليكم.